عالم تسوقت ورجعت من زمان، وانا عينتين هسه يلا رايح للسوق. والله مسوقتي معدل، العالم كلها جاي ترجع الا انا جاي بالعكس. هسه رايح للبازار، هسه رايح اتسوق. المهم وصلنا البازار، بازار الجمعه. بس رغم كل هذا واكو عالم باعوا ولو وقت متاخر، ما شاء الله، باع الحركه، باع العالم. صلوات على محمد. شوف شوف، مو باكر رمضان هنا، فالعالم جاي تتسوق. باع العالم، باعوا، صلوات على محمد. شوف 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 البازار، اشوف الاسعار. الاسعار نار صايرة يمكن. باع الاسعار، باع السوق، باع باعوا باع الاسعار يابا. باع هاي اللهانه، سامي يقول لك راسك شنو لهانه؟ اعطيها اللهانه، ما حد يشتريها. لا انا ما تصير بس طرشي وزلاطه. شو تدري تصير مرقه مثلا، يعني مرقه لهانه، يعني شو تدري تصير؟ ماكو هاي. شوف شوف، كلهم مخلصه، باع ماكو شيء، مخلصين. خلص البازار، راح اعد البازار وخلص، ما شاء الله باع العالم. لا. بالمناسبة هذا البازار يفتح من الصبح، من 8، من 7 يفتح. وهاي العالم هيك باعوا. شوف هذا الموز، شو موز اسود هذا؟ شنو هذا؟ شلون لا صاير هذا؟ مع العالم هذا السمك مخلص ابو السمك. باكر رمضان هنا، فالعالم جاي تنقل من هسه. سلق والله ما اخذ سلق اسوي دولمه، بس شوي تشلع القلب الدولمه كان سويت والله. المهم انا هسه اصور لكم الاجواء واروح اتسوق. هاي الاسماك حاليا مالتهم باعوا، هذا مثل الزور عندهم. اصور لكم هذا السناب واروح ارجع اتسوق اني. باعوا حجي يمان الحارس الشخصي هسه يجي وراي، صار عنده شغله هسه يجي. قلت له الحقني على السوق، جيب وياك شو اسمه. المهم طبعا اعذرونا انا طاير لان اريد الحق شو اسمه اتسوق. شنو هاي؟ طرشانه، هاي طرشانه مجففة ما شاء الله، صلوات على محمد. لا هاي الظهر شلون كانت، العصر شلون كان السوق مليان ملي عالم، تلقون الصبح. شوفوا شوك واحد يقولون عليه هيك ازدحام صاير هوسه، يعني هذا يبيع شو اسمه رخيص. كلها تحب الرخيص. يومكم الشعب.